بارك الله فيك. سماك الله لاله اختي. كنتي فاتحة. منين فاتحه؟ من كازا. مرحبا فاتحة من كازا، الله يفتح عليك بيبان الخير فاتحه. الله يحفظك. اول مرة كتعيطي لي؟ اول مرة في حياتي غنعيط، اول مرة غنعيط في برنامج. اول مرة تعيطي شي راديو بغيتي تقولي؟ ها شي يعني اللي كان. نعم مرحبا اختي فاتحه، الله يسهل امورك. شكرا على الاختيار ديالك مدينة اف ام وبرنامج الله يتولى ما. انا اختي فاتحة بغيتي الفال ولا شنو؟ بغيت الفال نتزوج. بغيتي الفال تزوجي؟ فايته مزوجه ولا مازال؟ لا، فايتني مزوجه 7 المرات. اللهم صل على سيدنا محمد. 7 المرات راه الكير راهي. 7 المرات مزوجه، 7 ديال الرجال. واحد خطبني ومات، واحد خطبك الاول خطبك ومات، والثاني خطبني وتزوجنا ولكن دوز معي شهر مات. الثالث والثالث مشى. ال final واش مات ولا باقي حي؟ برا ما رجع. زيدي الرابع. الرابع مات ولا حي؟ لا، طلقنا. زيدي الخامس. والخامس دار كسيده. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم بارك وزيد في ذلك. السادس. السادس تزوج بوحده اخرى طلقنا. ما ماتش، ماتت الاخرى. هذيك اللي تزوجها عليك ما ماتتش، باقا حيه. باقا حيه. الحمد لله يا ربي. هو باقا حي. ما نعرف، ما بقى عندي اخبار عليه. يلا عندنا السابع الثاني زهر العالي ان شاء الله يا ربي نسمعوا عليه الخير. تفضلي يا الاخت مباركة مسعوده، تفضلي. تفضلي يا مباركة، تفضلي فاتحة، الله يفتح علينا باب الخير. يلا فاتحة راه كنتسناو باش السابع شنو طرالو؟ جا السكر. انا ما نقدرش ندير لك الفال، انت راكي سلاطه. عايشي شي واحد ندير له الفال وصدق انا سباب شي مرض شي مرض. جا السكر هذا يا ربي ما تجي 12 نخرج سالم غانم. ودابا شنو بغيتي مني انا؟ بغيت منك انا غير الفال يعني. واش انت مرا ولا عقوبه؟ انت راه بينيتي. اللهم صل على سيدنا محمد. اللي مات، اللي جا السكوار، اللي دار قصيدة، اللي طلق، اللي هادو مالهم هادو ما عندهمش العقل. ما انت راكي مرا زينة ما خاصك والو، مالهم تيموتوا مالهم؟ يلاه عندي 24. 24 و7 اللي تزوجتو وطرا لهم هاد الشيء، كون كنتي درتي 80 نص في المغرب ديال الرجالة يمشي. احجار كيشدوك. يا ربي اش غادي دير اختي؟ هذا ديري الرز بالحليب بلا ما ديري الفهل. لا من حقي، من حقي، من حقي. الله يا ودي من حقك تقتلينا في حبك. عزيز. نعم. دابا شوف انا يا مازال صغيرة من حقي نتزوج. دابا 7 تزويجات اللي تزوجتي، دابا شي خاطب شي مجوج، دابا كي الراجل اللي كتمنى ان شاء الله تجي شي مصيبة على كي داير؟ ما يتزوجش عليا وما يمشيش. ويمشي سالم غانم. صافي ونبقى معاه نكملوا الحياة. دابا غير وريني اللي تكملي الحياة، انت كيكمل معاك شي واحد الحياة انت. انت هي لفه. تتعرفي 16 الاخر هي انت. اختي اش غادي نقول لك؟ انا درت لك الفال. شوفي على من غادي ننزل هو وكتابه ديال الفال. اخويا فاتحة كاين شي حاجة ما نضيفها ولا نسدو هاد المحضر؟ خليتيني نتسنى. هذا راه محضر ماشي فال هذا. ها انا اختي كملي كل اذان صغيان. دابا انا مازال صغيرة. قلتيها لي. نتزوج ولوليدات ولي بحال هكا، يعني نتزوج ولد وليدات مازال ما قدر نولدت مع حد. كي ديري تولدي وما ماتوا بكري. اضربوا بك لاخطخ. كي ديري تولدي واخا دابا شنو بغيتي؟ شنو بغيتي؟ ها شنو بغيتي؟ قولي لي شنو بغيتي. يعني بغيت راجل يتهلا فيا وما يموتش. ايه. ونكملوا الحياة. عطيها الفاله وكتكمل. اليوم عندنا فرح عيد حنا. السبعة اللي حباو مع هاد السيدة. يا ربي تلطف بينا. انتم اخوتي الرجال اللي كتسمعوا هاد السيدة وبغيتو تهناو تجيبوا ال finale، هي كاينه موجودة راه في كازا. الو السلام عليكم. واحد. الو باقا معانا؟ وقيلا هادي تا غتدي الاستوديو كاملة عاد تهنى منا. الو اختي باقا معانا؟ الفال راه درناه، الفال راه درناه. اش بغيتي عندنا اختي؟ اش بغيتي؟ اش بغيتي؟ انا مزاوق فيك، عار الله حجار كيشدوك، انا مزاوق فيك. شنو بغيتي؟ ولا كنت انت باقي بلا زواج؟ لا لا لا، دير لي الفال، دير لي الفال. شتي واخا كنت انا ما مجوش والله عليا اليمين عيني لا لحتى عليك، باقي نعيش. مشات. الو الو. ساعة الله، واش هادي لصقات هنايا؟ واش اختي ما بغاش يتقاد لك ال solde ولا؟ واش هادي، واش دايرة l'abonnement على يتري انا؟ عزيز عزيز عزيز، كنشكرك الله يحفظك. انا ما بقيت سميتي عزيز باش ما تنيشيش عليا. لبنى سميتي انا، فريدة سميتي. دير اخو شي موسيقى عار الله، واش انت ما خدامش معانا؟ شكون اللي جالس؟ واش هادي خصها الحلة، هادي خصها الشريحة والخبز. مشات. هذا فاس حميدي الشاكرين.